هذا يطيح لك صافي اقل شيء 36 كيلو صافي. رانا فلاحة ولا صافي نخاطر معاك مليون نخاطر معاك، صدقني خاطر معاك، كلام فيك خاطر معاك. توا بيساعدنا في العلوش بابا هو 900 وبيع وشري على روحك 7 ونص. اشري شاري من عند خويا، اشري وراس خويا اشري والله. خويا عسام اهلا بك، الحمد لله عايش. شيري ذا مرحبا بك عايش. شنو العلوش اللي عجبك قد يسوق؟ هذا قال لك 900. 900 اي 900 العلوش 900 مش برشا. وشكرة الشعير ما شفناهاش نحن كي ناخذوا فيها ب 120 دينار وبلط القرط ب 22، هذيك ما شفناهاش عام كامل هذاك يعلف. انا عطيته 750، كان ناوي باش يبيع لنا ويرحم والديه شارين ناخذ فليسات. نحكم انا كلمة من بداية حاكم ربي سبحانه وتعالى، حاكم ربي سبحانه وتعالى. ريت العلوش هذا ما شاء الله عليه خير من هذاك، لكن توك تروح بهذاي يقول لك لا ما يساعدنيش نحب علوش بالقروب. الصغار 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 الغزلان هاي مزيان، هذا قد سومه المزيان هذاك 900 كرام. ريت هذاك خير من هذا. تاخذ العلوش ب 800، تاخذ العلوش ب 800. ايوه 800. كملنا حد 30 وقال لك ما عادش نعيلك حتى شيء والله العظيم باهي معك، اقسم بالله اقسم بالله باهي معك. 800 راه عسل. كل عام وانت بخير. وانت بخير عاش خويا. انت فلاح ولا؟ فلاح، هي فلاح. فلاح. منين انت؟ مرنيك. مرنيك. توا شنو الاسوام شنو؟ من 8 ونص حتى ل 1150. شنو 8 ونص؟ 850. هاي. 850. ها هو. هاي هاي 11 مليون و150. اي شيء فما توا بيع وشراء؟ فما موجود بيع وشراء، ما علف علف غالي، علف علف غالي. فهمتني؟ البالاغورت ب 16000. فهمتني؟ البوشينات ب 63000. ما عادش يخلط المواطن. شبيك تو شبيك ما تفهمش معاه مازلت؟ لا والله قريب نتفاهم. ناس طيبة هذيا بقدر النظر على اللي عجبك بقداش؟ البطحه هذيا بالذات فيها رفق شوية. واللي عجبك بقداش انت؟ عجبوني كله. والله عجب. في مقدوره قداش؟ ما شاء الله الخير موجود. انت في مقدوره قداش؟ ما 800 800 هذاك هو البيجي بتاعي 800 انا. عسلامة. مشيش تاكلوا برك. ها؟ 800. اي هو باهي هذا 800. ما شاء الله. عربي تو هذا. اي اشراكي ماهوش عربي اشراكي. والله انا تو نسومو فيه ونبيعو ونشرو معاه، هو en principe ما فماش بيع وشري مع ربي راه. تحية لله في سبيل الله. اما ما واحد يمشي على قد ظروفه راه. كان في الجمعة هذه صاحبي يجيك ماء وضوء مع بعضهم، وعندك كرا وعندك صغار وعندك سيف وعندك ريق، وزيد معاه معلوش العيد وقضيته. 550 موجود. 550 موجود. انا هو ترى هو 550 موجود. 580 موجود. ما تكون يحب الشاري نبيعوه نحن موجود. فما 680. فما 800، فما 900. اللي قلت 680 قداش سمو من الاخر هذاك؟ 680 25 10000. 10. لكن انت تمشي فرحان. شنو فرحان؟ ومعاك التلفزة. اي شنو فرحان؟ العلوش موجود والشيري مش موجود. الاشكالية في السيولة، الفلوس ما فهمش. فهمني؟ مش الاشكالية توا الفلاح حليله والشرايح حليله. فلاح عنده فهمني زرعه تحكم فيه. تو كيما هذا ريتو 590 دينار هذا. 500؟ 590 دينار هذا. فهمني ولا؟ صور العلوش ها. mais liquide ما فهمش، فلوس ما فهمش. انت فلاح؟ اي نعم. منين جيت؟ من الدهماني. من الدهماني؟ اي نعم. تو ديما جي مرناق يعني؟ ديما نجي، عندي فوق ال 12 سنة هذه البلاصة. شو اسمها البلاصة؟ الزاوية. زاوية مرناق. اي. وشنو تو العلوش موجود؟ موجود خيرات ربي. وشنو الاسوام تو؟ الاسوام طايح. المتناول بس. الشاري نجم ياخذ علوش. نجم اللي بكري ما نجمش، ينجم كل قدير وقدر، فما اللي يحب ب 700، فما اللي يحب ب 500، فما اللي يحب بمليون، فما اللي يحب 900، كل حد وما قدرته. انت في مقدورك قداش؟ انت نشوف. هذه قلت لك نهايته 650. اسمعني تاع 650 اعطيها اليوم تاع 650. شنو؟ تاع 600 650 650 هات نوريهولك تاع 650. وريني. لا عندي نتاع 600. هذا ونوري هذاك وسام، دز هذاك وسام، دز هذاك هاي تو هذاك 650. هذاك فيه الحمد. هذاك تو قداش فيه اللحم؟ قداش كيلو كيلو يعمل؟ تاع فلاحي. اي هذاك نهايته 15 كيلو هذاك. اي 15 كيلو ب 650 معناها قداش باش يحسبوا الكيلو؟ 35000 معقول هذا؟ فهمتني؟ ما يجيش. يوم سعرين 30000 عقيله كي تبيع احنا جينا هنا علواش باش اقل شوي معناها باش تاخذوا 26 27. قداش هذا؟ 500 500 وهذا لك على راس وقفه. كيف؟ هذاك 5000 لو سمحت نصوروه. هذا 500. والله يصوروا في الفلوس والحمد لله، يكذب يقول لك وين يصوروا في الفلوس. والله نعطيك من الاخر. نخدم على روحي، لاني نفك لاني نسرق ونبيع ونصور في الفلوس. هي العلوش بقديه تو يمشي. انا باللي يحب الشاري، باللي نجسو الشاري، باللي يحب يشري. انا وهذا كان الشاري يقدر 900 نقولوا 9 ونص باش يركح في 900، كان قيسوه عينه ميزانه تاع 700 نقولوا 700. كلها تصور اللي ما بيفهمش واحد يبيع في علوش بصار في 200 250. يعني نقول الذي يكذبوا عليك يقول لك شعير ودرا شناي وعلفه وكذا كلها تصور في الفلوس. وبرا نحيني عاد من بعد وما تعدينيش وكذا. فما شاري يسمعني اللي يحب يشري ظاهر واللي جاي يكركر فيها ظاهر. فما شاري يعرف يصوم يعرف. من الاخر نعطيك. كعبتين وكعبه راهم يحكيوا على الصوم غالي والصوم واتي راهم كيف كيف، صدقني كيما عاملين لكم العبد اللي يحب يسعر بالنسبة لينا الدولة. كيما قلت البارح فما interview مع واحد مصورين في الملاسين ب 12 دينار بيع فيه الكيلو ولا لا؟ صحيح ولا لا؟ ايش بيه ما تسعروش الدولة ب 12 دينار؟ او خالص فيه الراجل. سعرته ب 14 الدولة. ايش بيه ما تسعروش ب 12 هو يبيع فيه وخالص الراجل. علاش نلوموا على المواطن ونلوموا على الفلاح؟ كل هو انسان يشري بالظروف نتاعو. كل هو انسان عنده يشري ما عندهوش هذا الانسان يدور هو ويحط ينوب ربي. النواب ولا والاقامة هذاك تو قداش؟ هذاك يعمل 920 900 920 بالنسبة للاصفر هذاك 920. تو نحن كيفاش نخدموا؟ نمشوا العلوش كل وانا نعرف ديما بقدرة ربي اللي ياكل ويذبح يلقى العلوش اقل من 25000 كيلوي الحم هذا نعرفه بالصفة هذه. بقينا في امور المقدر كل واحد ومقدرته، ثم اللي يقدر على علوش مليون، ثم على 700 وثم على 600 وثم على كل شيء. وراي تو بالنسبة للعلوش نحن ممسوسين شوي تو في العلاف. تو من المكثر من المكثر في العلاف ممسوسين شوي ياسر ياسر. تو بالطه القرطه ب 20000، كيلو الشعير ب 1200، كيلو البوشونات الحم علوش ب 1200. كيفاش تحب العلوش يبات ليلة هنا ياكل 10000 خاطر خدمته. فيك شاري انت؟ اي شاري. وشنو الاسوام توا معناتها؟ والله الاسوام كاسحه شوي. منين جيت انت توا؟ من مرناك. من مرناك. انت ديما تاخذ من زاوية من هنا؟ بالكتبه. بالكتبه. انت تاع قداش مقدورك في قداش؟ والله انا والعلوش. انا والعلوش. جاي معاك باش يشوف العلوش. خويا عسام. عسلامة. طال عمرك مبروك. عايش علينا وعليك. بالطبيعة باش تقولوا نحبوا بالقرون. بالقرون وراوي. عيدكم مبروك. سنين دايما كل عام وانت حي بخير يا سيدي، ان شاء الله التوانسة الكل في هذا حيين بخير. اي صغيرات هذه تو علوش بقد خذيته؟ هذا لا انا بايعه مش ماخذه. بعته. اي انا بايعه للسيد. للسيد. قداش شريه؟ هذا ماخذه ب 700. 700. اي. هاي السلام مبروك مال. يبارك فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلام مبروك. كل عام وانت حي بخير. اي صغيرات يحبوا العلوش بالقرون. عيات هذيك ضحية ضحية باهيه والأعمال على الله. الأعمال على الله. هكا ربي يسهل. والله. هكا. على سلامتكم. على السلامة. لاباس؟ لاباس. ان شاء الله عيدكم مبروك. وسنين دي. ها؟ سنين دي. فرحان تو بالعلوش؟ لا. فرحانين بالعلوش؟ فرحانين بالعلوش. دور الكبش دور وقروننا الطاحة يا جزار ويا عمار. عيدكم مبروك. كل عام وانت حي بخير. شنو الامور يا اخوي؟ الحمد لله لاباس. شنو الاسواق؟ لاباس، الاسواق مناسبة. هذا قداش يعمل؟ في متناول الزوالي هذا. هذا زوالي؟ نتاع زوالي ايه. الزوالي قداش سومه؟ 800 وب 700. هذا قداش؟ هذا ب 800. 800؟ ب 800. قداش عمره تو؟ هذا عمره عامين. تبارك الله. هاي شكارة الشعير ب 120. كيفاش؟ قنطار الشعير ب 120 يعطونا فيه. يبيعونا فيك الكناطري كيما يبيعوا المازوت. فهمتني؟ العلفة غالية. غالي والصدر يعطيها لك ب 42 يعطوا لك 42 و45 والتجار اكثر واكثرين. وظل تمشي وتجي وتطيب فماش، وشكينا لكم حتى عملوا نحن في المروج وغير فماش. المروج اليوم انا جينا مرناك. السلام عليكم. ياك ها قال لك 800. 800 دينار ايه. يقولوا خذ 800 دينار. ابو شكون كباب لي يهزوا تو ب 800 دينار او قدامك. صور لهم عاد العلوش. صور لهم خويا العلوش. قولوا هزوا ب 800 قولوا هات 800. بلاش العلوش. علاش بلوش؟ بلاش العلوش السنين. بلاش. بلاش 800 دينار هذا تاع 1200. ها الاسواق في المتناول توا. نعم. الاسواق هاي في المتناول 500. اي من 500 ل 700 ما مش خارجين. كان هذاك الكبير مليون و200 قال. مليون هي تلقاش كعبه في 1000 بمليون. تلقى كعبه باهيه في 1000 بمليون. هي اما الاخر من 500 600 700 8 راجع. تو من المكسر هذا سارح بالجبل. اي جماعة مكسر ولاد عيار. اي معناتها بالجبل سارح. لا انا جبل يا ولدي. سارح صارف عليه رابط سارح ياكل وياكل ساندويتش في الجبل. ياكل ساندويتش. ياكل ساندويتش. كان سيدي علوش ولا ياكل ساندويتش؟ نعم. ياكل الساندويتش. اللي واش ياكل؟ حسابه سارح في الحطب. الجبل ما خلوكش. واش خاصك كون جا سارح رعواني. راهو 200000. الشاري وينو تو؟ الشاري هو ثم شنو رب.